فزتوا انتم. فزنا! ما تفرق، احنا نبيهم بدونهم. تعال تعال دور، تعال. ماني بادي، انا ماني بادي، دقيقة، ماني بادي، الدوري. الوقت قاعد يمشي. حاط علم السعودية، حاط علم السويد، مسوي برايفت. حاطها سعودي سعودي. خويك والله تخسر، والله تخسر. يا اهلا وسهلا، حياكم الله جميعا. معانا هنا الشباب وفكره جديدة اليوم راح نلعبها، ان شاء الله انها راح تعجبكم. حيا الله الشباب، اهلا وسهلا. يا هلا يا هلا. طبعا الفريق هنا اللي بيخسر ان شاء الله، وفريقي انا ويوسف. اهلا وسهلا بيوسف. فريق الفايزون باذن الله. فكرة التحدي بكل اختصار. فكرة المقطع تحدي مين الدليلة حول العالم، بشكل عشوائي راح يطلع في الشاشة مكان حول العالم، والمطلوب انك تتوقع وين انت موجود في الخريطة. الفريق اللي يبدأ له دقيقة ونص، والفريق الثاني آخر 15 ثانية يقدر يشارك. ال round الأول الحين نلعب حجر ومقص، رشحوا واحد، احنا رشحنا انا. حتى احنا صدقني اطلع انا، صدقني لا اروح انا. لا لا والله تروح، والله ما ردك روح. لا احنا رشحنا تربح. يلا مديدة عطف. ايش الشيء اللي عندك؟ تعال في النص. يلا يلا بالنص يا عيال. احنا نبدا يا اخي، صعب والله المفروض حجرة ورقة مقص. يمين بالله. ايش فيه؟ ايش فيه؟ ايش فيه؟ ايش فيه؟ وش اللي شفته؟ حجرة؟ خلاص فزنا عليك. لا ما فيش. روح روح يا الغشاش روح. فازوا هم. ال round الاول عندكم. ما خشيت والله. حجرة ورقة نقص، فزتوا انتم. فزنا! ما تفرق، احنا نبيهم بدونهم. اي احنا فزنا نختار. انتم تبدون. يلا. بسم الله الرحمن الرحيم، دقيقتين ونص. بدا اسكت. شوف الحين اول شيء المباني هذه مبدئيا اوروبا. مبدئيا كنت تحس اوروبا؟ مبدئيا أوروبا. شوف هي تدري كيف تحكم؟ نجي خطوة قدام ونشوف الانسة هذه. لا لا مكتوب ايش؟ ايش اللغة؟ امريكا اللاتينية. يا انها تركيا صح، تحس تركيا او كذا فوق. وين هنا؟ مستحيل تركيا. ودق له. لا تتكلم. مستحيل، لا اتوقع انها اسبانيا. طيب خلينا 100% اسبانيا. خلينا نشوف تركيا. شوف هي تعرف السيارات انت حقتهم. شوف علم، شوف علم تركيا. تركيا بودي، شوف علم تركيا اليسار. تركيا تركيا. متأكد؟ اي تركيا. شفت علم تركيا بودي؟ اصبر. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. تركيا عشان نجيب. ايوه تركيا، ايوه تركيا. لا هم يتمشون. ايوه تركيا. يلا عندكم 15 ثانية. 15 ثانية. لازم تحدد في الخريطة وتضغط قس، لازم. اول شيء نروح هناك. 10 ثواني. 10 ثواني. اصبر اصبر اصبر. اسبانيا، اسطنبول. الله يذكرها ما قصرت والله. اوه ما تطلع اللوحة. ثانية واحدة راحت عليكم. ها ها ها. والله اني قاعد ادور اسطنبول. تدري معناها ايش؟ قلت 15 ثانية لازم نختار على طول. ايش اسمها ذيك؟ اذربيجان يمكن كذا. حلو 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 حلو، دمجناكم 3000. الان بدا ال round حقكم. تعال تعال دور، تعال دور. ماني بادي، انا ماني بادي، دقيقة، ماني بادي، الدوري. الوقت قاعد ما في الوقت. حاط علم السعودية، حاط علم السويد، مسوي برايفت. تعال برايفت. دقيقتين ونص بدت. ما في وقت. علم السويد والله ما لا بجي معكم، بجي معكم، بجي معكم. عندك دقيقتين. ركز معي يرحم اهلك. اسمع اطلع، جالس تمشي في الشارع انت ايش تسوي؟ هذا انشد انشد. اسال اساله يا ولد. ولد ولد راعي دباب. هذا سوبر ماركت. وش حق سيارة؟ شوف شوف، اول شيء لازم تعرف وش هو. سيارات، السيارات يمين يسار، هذول عكس صح؟ احنا المفروض اليمين يمشي هنا ويسار، هذا معناه اوروبا الظاهر. هذا كود اوروبي ولا؟ يوم نروح بريطانيا كانت العكس. ها تعال تعال، ارجع ورا ارجع ورا مدير، ارجع ارجع ارجع. تقراس تقراس. هذا وشو؟ وش هذا؟ reserve garden، بس لغة صينية مدري يابانية. لا لا ما ندخل ما ندخل. يابانية. لا ترى اسيا، هذه اسيا، هذه اسيا. تدري ليه ليه؟ لان هم العكس الطريق. ايه وشوف السيارات باصات كلها ترى. شوف تويوتا تويوتا تويوتا، يابان ترى، والكتابة تو يابانية. خل نروح الديرة، خل نروح الديرة. ودنا للديره، ودنا للديره. هذا محل ايش؟ ايش مكتوب؟ welcome. بعد السلام طبعا عشان اقرا. مكتوب كلام سوبر ماركت، سوبر ماركت مكتوب. ايوه امشي شوي امشي شوي. 30 ثانية، 35 ثانية. وقف وقف وقف، ارجع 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 خطوة، ارجع خطوة. انا بحط، لازم احط، لازم احط. وين؟ بسرعة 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 بسرعة. وين احط؟ وقف. تام تانكا تام بهادي. بسرعة لازم احط. 23 ثانية. فلبين، ماليزيا. 20 ثانية. بسرعة. جبان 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 جبان. حط جبان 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 جبان. والله ما ادري عنك. اخترتوه؟ حط جبان. ما اتوقع جبان. خلاص 10 ثواني. يا اخي يابان. 9 صدقني. 8 7 هذه اوساكا. 5 هذه اوساكا. 4 اختر. طيب اختار. اخترت. اخترت. قس. اخترت. يا اخترت. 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 اخترنا. لا يكون بدا دورنا، بدا دورنا، ما انتبهنا. لا بدا دورك ولا. شكلها صادفت 15 على 15. ايه انا اخذت اسمع، حطيت قص قبل انت وقت. اي بدا وقت امها يقلع بالغبنه. لا بدينا الحين، بدينا. وش صار؟ ايش صار؟ بعلمك الحين دورنا. بعلمك سويت. ما عندنا دقيقتين ونص صح؟ باقي 15 20 ثانية. انا سويت قسط، بدا وقتهم، هم يدرون إن سوينا ما قسط. انتبهوا. ما يدرون. طيب حبيبي شوف ال damage، شوف ال damage اللي دمجتنا، فرحان فيه. شوف damage ك شوف damage ك. طيب شوف في اللغة اللي هنا، شوف نشوف اللغة. فهمت؟ مو بالياباني. كذاب والله. تعرفون بالضبط؟ ايوه. ها هذه وش؟ مزارع مصر. ان شاء الله هذه لنا باذن الله. هذه ها okay اتوقع بتكون هنا صح؟ باقي دقيقة و13. ايوه اصبر. ايوه والله صح عليك، صح عليك. خلاص روح خلاص يلا روح انت وياه. يلا وقت. يا رجال شكلنا بنفوز ال round ده. اتوقع بنفوز، اتوقع بيموتون. خش 9 ثواني. وين تسوي؟ دقيقة اخر 7 6 5 4. لا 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 والله زحف، والله زحف، والله زحف، والله زحف. خلينا نشوف، خلينا نشوف، خلينا نشوف. والله شوف 19 بس هذه وين ذي؟ حبيبي United. ولا دمجناهم دمجناهم. احنا دمجناهم 19. دوركم الحين بيبدا. 1 2 والله دوركم. ايه طفي نتك، حركاتك علينا. والله ما ضفيته. اسود فاسود. مشكلتك عندك دقيقة ونص. يقول ايش؟ يقول بلط البحر صح؟ يقول بلط يعني يحطه في البحر. طيب الحين احطها يمين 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 شوي. ما عليك. ايوه شوف هذا الشجرة، في شجرة هنا، في شجرة، في شجرة. بدا قهر، كنت بمشي عليهم. يا عيال بدا. لف لف. ابغى روسيا، انا قايل لك من اول روسيا. اما روسيا شفت وين روسيا؟ هذه هنا. الطايف واضح. ايش هذا؟ اجيب لي ماوس. ابغى ماوس. خلاص خليني انا اتحكم. ماوس. احنا فزنا. حب لا احنا فزنا. عاد هذه واضحة والله انها واضحة. هذه واضحة. طبعا هذا ال round بيهيلنا. احنا ما اصلا مو ناقصين كثير. اي يلا لا يبلانا. من حظنا جانا heal. واضح هذه وين؟ هي واضحة واضح، بس الكاميرا شككتني في الموضوع. دقيقة بس تعرف اللوح انت؟ هذه واضح امريكا. والله اتوقع انها امريكا. والله واضح. حارة سي جي هذه. صادق والله. شوف بس قصور الله، هذا فرق يعني. هذه حواري كاليفورنيا. هو هذا مخالف ذا. بس لا باقي ما وقف. شوف الحين قاعد يوقف داخل بيته. لا والله واقف غني وهذه سيارته. طب هذا الحين ليش حاط النبتة في حوض وهو اصلا يمدي يزرع؟ هم كذا اهل كاليفورنيا غريبين. اي نعم كاليفورنيا. طيب بسم الله الرحمن الرحيم نروح لكاليفورنيا. ايه وين؟ ها؟ تاكد؟ حطها بس اتوقع كذا داخل شوي صح؟ عليها نفسها. ترى المفروض رحنا شفنا البحر، عندنا وقت، تبغى نروح نشوف؟ يلا فرفر، حددنا صح؟ حددنا خلاص. اذا مرة ايه خلينا نروح البحر. اوه والله الجو رايق. ام الجو كذا صار كانه تايلاند. شوف يا اخي حارة سي جي شفت؟ بس اللهم هذه شوي غنية. في اشياء اتوقع تخلينا نعرف، ما في لوحة. تبغى حاجة تخليك تعرف؟ ايه هات اوريك. لف هنا، قدم شوية تكه، روح هنا. 5 ثواني. سوق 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 خلاص سوق خلاص. 4 ثواني. روح يلا روح انت. 3 ثواني خلاص يلا دوركم. 7 ثواني صار لنا. ايوه طيب زيك. لا صار لنا 7 ثواني انتم. اي زيك لان نقصنا. شلون نقصتوا؟ ما اعطاني 15 ثانية. الله حارة سي جي، حارة سي جي. اسمع double damage. وش هذا وش هذا وش هذا؟ ترى عندكم double damage. okay حلو، يعني ندمجهم. اوه هذا ال round double damage يا ويلي. روح روح. ما احس امريكا ولا ذا. انا ما اتبقى اخمن. اي شكله بريطاني. ايوه حارة سي جي. وانت تقول والله احنا في الديرة، احنا في خضار نرعى. انت ترعى واجد. هاي تبيعني يا حيوان حالي نرعى كلنا انا وياك. ترعى حبيبي. خلاص ما عاد ابغى خضرة، تكفى يرحم والديك. هذه كنا حقت Peaky Blinders، عرفت ذيك معناها. المشكلة وين بالضبط؟ هذا السؤال. ما كله شجر، ما في لوح، ما في سيارات، مفروض من الشجرة تعرف. اي صح مفروض. معكم ترى دقيقة واحدة عشان تختارون الان. لقينا بيت، لقينا بيت. اصبر لقيت. اصبر. homeless. اللوحة صفراء. لقيتوا بيت؟ حلو. سيارات اوروبية ذي، فلكس واجن. سوي zoom. خل ترى double damage هنا. دقيقة لا وخر ترى جهز بتفرفر ولا تختار؟ ما عليك، انا بفر بعدين. صح ما عاد يمدي ترى فرفره. روح روح تاكد روح. لا شوف يا اخي السيارة ما هي ترى بيختار في لحظة. خل عينك هنا، خل عينك هنا. اعرف ترى عشان يلا يلا. شوف البيت اللي جنبك، خلاص هذا حدك، روح هنا يلا. توقع. ايوه روح Europe، zoom على Europe، zoom. في سيارة، zoom على Europe في وقت. خلاص سيارة. هنا نطلع فوق. 2 هنا 1 خلص وقت. ايوه خلاص. رميت ما تستاهل. يقلع بالقهر. تستاهل. شو ال damage؟ ال damage بعد عندنا وعندنا double damage بعد، عندنا double. الحين hat-trick damage. دمك اصفر يا كابتن. في هنا حق صيد. هذا كوخهم اللي على البحر اللي شفته في الافلام، يقول أنا شفته عندنا في كوخ Red Dead. البحر. في Red كوخ Dead. البحر. واضح ال double damage اثر صراحة، ال double damage على اللسان. اسمع هذول عندهم، ايوه استر damage 6000 هناك ال double. هذا ما عجبتني الشرطة. دونجا بونجا. اسمع. فالديمير. فالديمير. مين فالديمير؟ واضح انهم يصدرون شجر. مين يلا. روسيا، هذه مدينة روسيا. تعرف الدولة هذه؟ برلانو. بلازاما فالديمير. ايه داداجا. يا اخي هذا ها هان. شوف حق الشجر هذا اللي يقص الشجر كله. طب اقول لك شيء، ما هي كلام انجليزي إيه، ينقرا بسهولة. انا اتوقع انه السويد. ممكن كذا بتحيرني والله. ايوه في شيء ابيض قدام، في شيء ابيض. ايوه وصلنا شيء. هي ايش قاعد تمشي؟ ايش فيه؟ شنو اصبعك؟ خريطة والله. والله بلشنا. صل على النبي، ودني لروسيا، ودني طيب لروسيا. ابشر روسيا، انا احس انها هنا السويد وهذا. شوفها هذه هي. خليني احطها هنا قريب عشان ايش؟ اسمع hat-trick damage. صل على النبي، هذه عندك. انا بسم الله. انا قبل شيء. بسم الله. شباب دوركم. بنبدا. 15 ثانية عندكم. ترى هذه double hat-trick damage، والله حرام راحت علينا اسكتلندا اللي قبل. سو. دقيقة، عندنا ما في وقت والله. عندنا وقت. عندك وقت، خذ راحتك يا رجال، لا تصوت ولا حاجة. روح امريكا. روح يا ابن الحلال. وين هنا؟ امريكا. ما صوتوا. قريبين شوف. كفو. ارقام. اوه دمهم 500. قريب. هي وين؟ روسيا وكذا صح؟ ما أدري. فنلند. triple damage. يا ابويا دمك تبن. لو اجيب هذه بنفوز عليهم، لو اجيب هذه بنفوز عليهم. احنا لو نشوف شيء بنفوز عليهم، بس خلينا نشوف شيء الحين. ما في اي شيء. روح. اتوقف. واحدة. ها في قطاع طرق. واحدة. وصلنا قطاع طرق يا عيال. ها؟ وصلنا قطاع طرق. انا كاني عرفت والله. اوه لا لا هذه مو افريقيا. هذه. مو افريقيا. امريكا. اسيا شو اسمها؟ تايلاند. ايوه صح. ما اخرب الراب، ترى والله انه دقني، ترى افريقيا. ايش في ذا ابو طاق خوي؟ اتوقع ترى هذا ال round بيحدد من الفايز. بس اخر كلمة قلناها طلعتها انا. هنا ايه هنا. لا يسار شوي. خلاص حطينا. ها يلا. okay بدر. صدق ترى صعبة 15 ثانية ما déjà vu. صدق ما هي افريقيا. صدقني انها افريقيا. reverse psychology. صدقني ما هي افريقيا. افريقيا والله. القم 800 زين. بس وين صعد؟ زين الحين احنا عندنا triple طلعت افريقيا بس عشانهم قريبين برضو حساب المسافة. دقيقة، صوت please. شوف هذه، شوف الرجال اللي يشتغل. هذه سنغافورة. لا ما هي بأمريكا. اعطاها. سنغافورة هذه. تاكد؟ اي من المدن تعرف. انت تعرف كيف يمين يسار يسوقون في سنغافورة؟ زينا كذا. ايوه سنغافورة. شوف اللوحة، ارجع شوف اللوحة. سوي zoom. سلم center. شوف لا مو انجليزي، كاتبين بلغتهم تحت بالانجليزي. ترى تدري وين المشكلة؟ انا ما ادري وين سنغافورة. طب هذا وجه سنغافوري. زي السلام عليكم. هذه شوف سنغافورة. ايوه شفت؟ ممكن تلقاه. اي انا اتوقع روح يا انا سنغافورة يا انها في اندونيسيا. لا خلينا نكمل. ايوه ابغاك تفرج شوية في الشارع. ارجع الشارع. ما اقدر، لازم. اي اذا خلص وقت لا direct بنحدد. اذا شفنا الناس اتوقع بيبين. yep. 7 ثواني نحدد. اي والله انك صادق. 10 ثواني. اي والله انك صادق. ما في وقت. شوف اي سنغافورة، اي سنغافورة ما اندونيسيا ولا سريلانكا. هي قريبه من تايلاند والشله. لا يا رجال مي حولهم. والله لا مي حولهم. تخيل نفوز. والله صعب اذا تضيع هذه لازم يضيعون. ماليزيا، هذه سنغافورة جنب ماليزيا والشله. ايوه يلا ابغى احطها هنا. ايش رايك انت موافق؟ انا موافق. ترى 3.5. انا موافق. تبغى نفر زيادة؟ شوف احنا خلاص توقعنا زين، بس خلينا نتاكد. فر شوف معالم في المدينة شيء. شوفها. لا يلا بدا وقتنا. فوق هاتوا بس والله اتوقع لا. ها يا شباب. ما لا. يا خسارة. لازم مضبوط. معي. 3 يا خسارة. ها يا خسارة. ايوه. ها يا الله. 8 4 3. وين هذه؟ اندونيسيا. اندونيسيا. ما هي اندونيسيا، ما هي اندونيسيا، في اوروبا. طيب احنا حطينا اوروبا. العلم في اوروبا. لا اوروبا يمين، اندونيسيا. بدا دوركم. اندونيسيا اسف. لا والله شفت اندونيسيا. لا العلم في اوروبا. double four. شوف انا ما عاد بخاف، انا باقي اتفرج. cancel. هذول اغنياء. ايه هذول اغنياء. ايه صادق. هاي سياراتهم. ليه تمشي على الجنب؟ عشان اشوف بيوت، ما في شيء هنا. وقف. okay. ايه الا صح؟ لامبورجيني. ايه ايطاليا صدقني ايطاليا. فنزويلا صدقني. العلم، شوف العلم على فنزويلا. ارجع. ورا دقيقة، خلينا نشوف يتهاوشون ولا لا. اذا يتهاوشون فهي فنزويلا. وين متى فنزويلا فيها هذا الهدوء والسلام؟ وقف. لا ما يتهاوشون، مي فنزويلا. روح. ايه نوير. انا ارى انك ترمي السهم. لا الا مو لا بتكون هنا. يسوق وين؟ خلاص ارمي هنا بعدين اذا خلصوا. والله متأكد؟ انا تابعت لك كاس دبل برلين كان يسوق باليسار. يعني هذول يسوقون باليمين صح؟ هذول يسوقون باليمين اظن ان شاء الله. لا هو نظام اوروبي، نظام اوروبي كلهم يسوقون باليمين. لا يسوقون يسار. يلا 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 3 2 1 راح. شكر الله. شوف اول شيء بنختار هنا يعني. بعدين نمشي. شوف انا اتوقع ولا شيء، سوي قص. بريطانيا يسار، بريطانيا يسار صح؟ بريطانيا مين؟ بريطانيا. روح كلهم نفس الشيء، نفس هذا نفس الرجال كان ما قاضي قبل. بريطانيا وش؟ انا اتوقع روح. احنا اقرب. القم يا شيخ، طيبة وياه القم. القم. انا اشوف انه احنا بدينا اول، نتبرع له هذه المرة. صح تتبرع. تفضل. وانت ما معك شيء، احنا معنا ال round، احنا المفروض نختار، احنا فايزين. بس احنا انا صاحب المقطع. اسمع طلع الكرت القوي. والله يقلع من القهر. شباب ابدوا، اول ما تبدون عندكم دقيقتين ونص. بسم الله بدأ الوقت. حلو، نظر بيت، نظر بيت اول شيء، نظر بيت اول شيء. خلنا. انت وين تواصل؟ في بيت كان مينك، روح سيده. لا اليمين. دور سيارة. اول شيء اساسي دور سيارة. انت راك صدعتني. ما عليك بطلع ذا، بس هذا ما فرق. وش نوع السيارة؟ هذه برازيلية. جاص. لا هذه اعرفها وش هي. لا تطقني خلاص يلا. كذا تاتش بس. شفت انك ما تعرف تستخدم ويقول خلني باقي 30 ثانية. بجيب العلم يا ابن الحلال. من رصيف من الزبلت يا شيخ. يا عيال موجع الزفلت يقول بجيب العلم. اذا بقي 15 ثانية لازم تختارون. نوع الزفلت، هو يعرف نوع الزفلت وشلون يصنعونه وين يحطونه هنا. ما كذا نرمي. اوروب ايوه اوروب. ايش هذا؟ ما نرمي. من اقرب؟ هم انتم اقرب. احنا اقرب يا حبيبي. هي في ايش هذه؟ فوق بولند، ما ادري وين، فوق بولند. في 8 ثواني قدرنا ندعسكم الدعس. هذا متكي واضح حق العصابات حقين اليابان ذولا، بس انه مسافر واضح انه مغترب العصابات. okay شوف شايل العلم. عرفته. هذه في مو اليونان، شو اسمها اللي جنبها؟ فنلندا؟ لا هل هذا علمهم كذا؟ اقول لي فنلندا اليونان، تقول لي فنلندا. شوف هم استغفر الله. كنيسة هذه معناته وين؟ انا عرفت فين هذه. هذه صدقني انها ما تخرج عن حدود اسبانيا. هذه في الرياض مليانة صبات. ايش هذا؟ library رو؟ library هذا شكله صح؟ library مكتبه. هذا ما تبغى تروح له اتوقع. ايه اتفق. يعني شوف هذا كانها هذه فيها ريحه بيتزا، ريحه بيتزا. ايطاليا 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 بسرعة، دوري ايطاليا دوري ايطاليا دوري ايطاليا بسرعة. طيب شو تتوقع في ايطاليا؟ انا اقول لك سوي ادخل، ما هي روما تخسر يا شباب، مطعم بيتزا مطعم بيتزا. ادخل هنا بس اتوقع لا الوقت يا عيال الوقت ابعد روح. انا ما اتوقع انها في ايطاليا. اختاروا بسرعة اختاروا بسرعة لازم تختارون لازم تختارون. ايش الالوان؟ ايطاليا حط هنا حط هنا ثانية واحدة بسرعة. سمى ايطاليا كذا. اي ايطاليا الله يعطيك العافية. 51 حلوة الحمد لله. أم امريكا. الله يا بلادي واصلي الله معاك. شغل شغل مسجل شغل مسجل شغل مسجل. ماسكين خط رايحين حريم. لا حبيبي انا اقول لك شيء، هذا الشارع اللي بين املج وينبع. بس 5 5 دق دق عليه دق عليه قلة وين؟ دق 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 5 5 وارجع ارجع ما دق جوال. دق عليه دق عليه دق عليه دق عليه. لقيت الرقم؟ اي والله دق عليه والله انه يدق عليه حمار قفل. ارجع يا بحر والله دق. بلحق بلحق الباص بلحق الباص. بدق عليه بدق عليه والله بقول تورط اخر الشهر. وقف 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 يا روح الجنة وقف تكفى تكفى. وذا اللي يصور ما ورا ما يمشي بطيء والله ذي صباتنا. اي بس وين بالضبط هذا السؤال؟ هذا القصيم صح؟ ذاك الشارع. ايوه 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 القصيم. ايوه بالضبط. سبحان الله بسم الله عليك. بريدة حبيبي. ها هي لازم الحين لازم الحين يا جماعة لازم الحين. انا بسوي بسرعة بسرعة بسرعة. تكفون اعطونا وقت. هيا يلا. ها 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 شيء شيء يا شيخ في افريقيا. احنا اقرب. واحد واحد واحد. طيب الرقم كان رقم جوال سعودي. بدا دورنا ترى. هذه واضحة. واضحة. تونس. ايوه تونس ليبيا الجزائر. ليش؟ لان تونس يحبون اللونين هذه. لا الجزائر كمان الجزائر كمان. والله صدقني تونس يحبون اللونين هذه مرة مرة يحبونها. خلينا نتاكد. انا ابغى تدري شو نفسي اسوي الحين نضيع الوقت في ايش؟ ان نلقى المكان اللي هم فيه. ايوه ندورهم في الخريطة. انت تعال خلينا ندور اشياء. احنا قلنا ايش؟ هنا بتكون. ايوه هنا حلو خلاص يلا كمل. تونس ولا هذه؟ يلا كمل الحين. خلينا نروح نحاول نكتشف. اي في شوارع هنا ما شاء الله. الشوارع يا ولد منارة. يعني واضح واضح المعمار العربي واضح. هذا ارجع ارجع ارجع. هذه روح محلات. طب ارجع. مقروض مقروض السفاني. مقروض دقيقة مقروض ايش هذا ايش هذا؟ اقول لك مقروض السفاني بدون صح؟ من تونسي ولا غلط؟ دقيقة جراندس. والله ما ادري. ارجع في لعبه ثانية، في لعبه ثانية. ترى انت تقريبا 8 ثواني. تونس، يلا روح تونس. انا اقول تونس. يلا okay، انا اقول طبعا انا قلت الجزائر، ها بس يلا يلا عندك. يلا عندك 15 ثانية. هنا وين اي واحدة؟ اما هنا. الا لا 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 غبي انت. ليش؟ انا ما هنا في النص بين دي. اذا انت ما تثق معناته لا بعد بين مين مين مين. تحية لها. تعال تعال شوف قريب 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 قريب. تونس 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 صح عليك. فوق. ايه ارقم انت وياها. طبعا احلى ارقم يا 10. هي سوي تحية لها. تراك انت مخليني 500 قبل شوي. العب healing. هذه ليمون. وقف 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 وقف. اصبر بتكشت انت، ترانا 6000 يا ادمي. اخر خلنا نتمعن في خلق الله. بقي عندك 10 ثواني. وقف شوف الخضار والدنيا بالله شيء ما فتحنا. يدك مستحيل افريقيا. لا وين؟ وخر يا حبيبي. خلاص احسك بتكشت معي يوسف. اختار باقي 5 ثواني. ترى healing هذه ما فيها damage. اي مدينة خضراء؟ لا مدينة خضراء. احنا ما نحتاج healing، ما نحتاج يا ابوي، ما نحتاج healing. الله لا يفضحنا. تدري بنختار واحنا مغمضين. وين فيدي؟ لو انك ما كشت قبل شوي قاعد تعرف كان شفنا ذا الادمي وعرفنا وين يا فيدي. اخي نكشت. طب انا في اليابان احنا اقرب صح؟ انت اقرب انت اقرب. هذه في اليابان. اسمع هذه اسمع اول شيء السيارة هنا، شوف شوف السيارة هذه مدينة ردد هذه. ها انت هذا اسمه شيء ولا باقي؟ هذه تعرف وين؟ ايوه اعرف. هذه هي 100%. مكسيك مكسيك، روح مكسيك. فضحنا. اسكت. كل الديار فيها ذا الا الرياض. وين مكسيك؟ كان ماكو مكسيك تحت. تصدق والله مكسيك صدق. ايوه صدق. هنا خلك هنا، برازيل وكولومبيا بين الشلة ذي. لا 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 خلك هنا هنا. ترى على البحر هي قريبه. خلاص البحر هنا يا رجال. طيب هي لان في بحر وراي. double damage. روح روح. والله ما اعطيناكم وقت، اعطيناكم وقت والله ما قصرنا ورب الكعبة. والله ما اسمع والله. رميته بالبحر. رح احنا اقرب، احنا اقرب. ايوه قايل لك قايل لك. وين دي؟ شنو طلع؟ South America. والله تحت. ليش احنا يحطونا في مزارع؟ هم يحطون في ديار. عشان تاخذون راحتكم في العلف وما عندكم حلال وكذا. لا يدرون ان احنا راعين مكشات، راعين مزارع، راعين ديار. ايوه والله يدرون احنا رجال. شفناك حرايمنا قبل شوي. حبيبي ما في ديرة، ما في اي لوحة، ما في اي سيارة حتى. الشجر الشجر نهر. هذا شجر الصنوبر. تكفى طلع لنا بيت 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 سيارة ثانية، اي شيء نشوف منه. ما ابغى اعلف، ما ابغى ارعى، يرحم امك طلع لي شيء. لما في وقت شباب باقي 5 ثواني. تفضل طال عمرك والمعذره على التاخير. اسمع ولا هي قدام، ودي استهم قدام مرة. بالله ان شاء الله. ودي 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 زيادة زيادة زيادة. صعبة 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 ما ترانا حاطين. ايوه ايوه صح عليك صح عليك. طينا افريقيا يا عيال. روح. برضه نفس الفكرة. جنوب والله اثنين. الكل قريب الكل قريب. قريبين قريبين ف damage قليل. والله damage صار مميز. اول damage على المجموع 5. triple damage. بسم الله. هذه اليونان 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 اليونان. صل على النبي. خلوا اليونان. اليونان من الحجر الابيض وعلى البحر. صادق. اي والله ما امزح، هذا توقعي. انا احسها طايف. ابها ابها. ها والله كانها ديارنا يا ولد. الباحة والله العظيم كانها. والله كانها ديارنا. لكن لا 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 ايه كورباني قدين بني. يعني ما درينا ان الهند، ما درينا معك. الله تدري وين؟ انا اتوقع هنا. انا اتوقع زي ما قلت لك. شوف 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 اليونان وين؟ اليونان وين؟ ما هي اليونان. هم اليونان. هنا هنا هنا. انت وين؟ مو اليونان وين صح؟ اوريك والله صدريت منك كذا. شوف شوف السيارة بس اللوحة حقتها ما مقفلة. ما عليك بس نقرب يا ولد. والله ان حركات ربعنا. لا والله الطايف عروس المصايف. خاف انه اسم المحل اللي جنبك. وين بصراحة؟ اللي هنا مسوي brand قدام. لا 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 والله الطايف والله لا اصبر. لا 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 والله صدق صح. اسمع اسمع حط حط تكفى حط. ايه جانا يلا دورك. احنا اي دورك. مستحيل صدق صدق. ترى انا والله ما رديتك. انا في رايي اليونان ترى. لا وين؟ لا والله شوف اليونان. ها اخترنا اخترنا والله اخترنا يا ادري اخترنا اخترنا ما طلعنا اخترنا. وين طيب؟ حرام عليك. حرام حرام. نفس المكان اللي اختاره يوسف والله نفسه، بس انا غيرت حطيت روسيا. مقطع عادي اسحب عليه. لازلنا في الخلا. معلم معلم طلعنا البر. مرة في ثلج صح؟ طب كان الكلام شو ذا؟ بني تكفى طلع لنا اي شيء يرحم امك، ما غير نمشي في ذا البر. اقسم بالله ان اللعبة مسك خط حبيبي. ما احنا طب اقول لك شيء، تبغى اساعدك؟ طيب انا اعلمك وين. هذه واحدة من ولايات امريكا. في ولاية صحراويه في امريكا. هاتها صح صرت معك. ما هي اريزونا. بس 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 والله لا اعلم معك دقيقة. خلينا نختار شو اسمها هي معك؟ اريزونا. AR اذا هنا اتوقع. لا اكيد اي هنا صح. يلا ها استراليا. ما ما هي غلط. وين استراليا؟ بسرعة والله شكلها صدق. ارمي بسرعة، سوق السيارة. هذه بسم الله. اوه ما قصروا يعني روث مين اللي انتوا بعيدين كلنا يعني ما قصروا. لما شفتونا 200 قريبين. يا رجال والله انا خفايف. ايسلندا. الخريطة ما فيها لون ابيض، نروح نحط في اللون الاخضر. انا الحين حاطين ابيض ترى. انا حاطه في الصحراء الحين دورنا. ايوه خوي غبي. إيه، حشم. ايش هذا يحطونه في مكان ايش شجرة؟ هذا يا اخي؟ خلا ايش هذا؟ ثلج. لا اسمع اسمع، ايسلندا. خلينا نشوف اللوحة. صار ثلج مو ايه تغبش والله غيوم صار ثلج. seventh. انت لا لو مو لو تقرب لو ادخلك معهم ما شفت. هذه بالعربي. هي عربي انت. استهبل شوف. صح صح. اما طريق فيه مشاة. طب ارجع ما قرينا ترى ايش مكتوب ما والله. يحتاج. واضحة بالعربي وعلامة قلت. بجواميس. واضحة واضحة. لا ما هي بواضحة، اصبر. في الحين بتوضح. شوف البيت الحين راح توضح. دقيقة دقيقة انا بوريك. شوف الحين كان ما هي بيت هذا. محطة بنزين. محطة. طيب خالية. دقيقة دقيقة، تدري وين؟ انا اتوقع والله اعلم على الشجر وعلى هذه بتكون هنا. وشو هنا هذا؟ ما ادري. لا! هنا. اوبا عدمت! حط طيب حط شوف. دوركم. وين؟ شوارع زينة شوارع زينة. هذا وين وين؟ شوارع زينة؟ والله شوارع زينة. طح طح ترى ثانية ترى حطينا هنا ما حطينا. هلا حط لكم. شفت؟ قريب. احنا احمد ربك بس. South Africa. احمد ربك. شوارع زينة وش جنوب افريقيا. أربعة دمت. ترى فنانة جنوب افريقيا. بس هو جنوب افريقيا. الحين دوركم. السلام. اخيرا صرنا في والله easy والله مرة easy قسم بالله. هاي انا بتقضى للبيت الان. لا ما قلت اسال ادمي، ناظر في لوح محطوط يا حبيبي صعب. في مرة شوف لبسهم ما في لبس رسمي. يمكن سوق الجمعة. انا اشوف فيلم جاكشان والله يدخل زي كذا فيه ايوه صح. طع ويطيح في الخضار، يطيح وطماط ومدري ايش. لا صح. سيارة. الصين. لا تقول لهم. مو الصين. جاكشان ترى مو بصين. تايلاند. يابان. ايوه انا اعرف انا صح؟ ايوه اي اعرف وينها بالضبط. اسمعوا خلاص. حطينا ترى قص. اتحداك. روح روح روح. اخيرا في شيء واثقين منه. عليها نفسها عليها. هنا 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 عند اصبعي بالضبط. ايوه يلا بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. خلنا يا الله يا رب. يا القم القم 2000 يا حسرة. والله تقول عندكم 5 دمج ضرب 5 والدور عندنا. احنا خلينا والدور عندنا. هذه نظيفة مرة. هذه اوروبا. هذه شوارع اوروبا. لازم نشوف لوح، لازم نشوف لوح عشان نعرف المدينة. أيوة. ونعرف كذا. اشارات قصيرة. اي اوروبا هذه اشارات قصيرة هذه. اسمع انت ما تعرف تقصد. اي والله مرة انا ما كبيرة في العمر. اوروبا دولة العجوز. منطقي. شوف هنا في كرسي مع ايش يقول اخوي صح؟ طالع خضار وكذا، كرسي حاط لك كرسي. طيب خلينا نشوف اللوحة هنا، خلينا نعرف من اللوح ترى. اوه هذا فصل ايش؟ باري اللي باري. لحظة لحظة في اثنين راكبين متر. والله شكله هذا اسم جاكراند، اسم نوع. اول شيء نسوي نزوم عليهم. والله مرة صعب. لا لا البيوت ما هي اوروبا. ما هي اوروبا لا. تبى رايي؟ افتح انزل هنا. متأكد؟ ايوه عند الشباب ذولا. ايوه الشباب هنا. فوق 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 هنا. ايوه خلاص حط هنا. هذه في هذا المكان. ايوه عند الشباب. ايوه اتوقع انها هنا. دوركم. ان شاء الله انها صح. ان شاء الله هذه 5 damage لو جبناها ترى بيودعنا اتوقع. يلا على بابك يا كريم. بس ما يحط القس حقنا. ما يحط القس حقنا. اصبر معك وقت معك وقت. ايوه حط الحين. يعني فعلا لازم. yes قريب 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 قريب. كلنا قريبين، كلنا قريبين فينقص ال damage. ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه. هذه ضرب 5 ضرب 5. جنوب افريقيا. يا جنوب افريقيا لازم نزورها. والله جار وشورح مزين والله مرة جامد. اشياء غريبة والله. ترى سهلة هذه. هذه easy. يابان. يا هوال يا هوال. طالع في الشارع طالع في الشارع طالع في الشارع طالع في الشارع. لا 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 سهلة سهلة. طالع في الشارع. الخزان الازرق ترى ما طالع في الشارع. طيب اسمع الخزان الازرق ما يحطونه الا هذولاك. ايوه والله شو الشارع شارع يابان. يابان احمر وشو؟ لا اللي مكتوب فيه. يابان. هاي خذ لك. وشو؟ ايش يابان انت؟ شو اسمه؟ كوريا. شكرا. بالله والله واضحة. جنوب ولا شمال؟ شمال واضحة. سيول. شفت سيول؟ خلها حجاج كليم نروح يسار. يا اخي انت ما تعرف كوريا. لا سلسلتك حلوة صراحة. تدري اطلع انزل اطلع انزل اطلع. ايش اللي يطلع انزل؟ حط هنا. هنا؟ ايه. كو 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 كو. طيب الحين دورنا. شوف اتحداك ما اختار كوريا. طب حاول تقرب مرة عشان انا اطلع برا. لا خلاص يلا معليش. بس انت حاط اللعب كذا. لا وينها؟ والله ما مشينا ما مشينا. فوق والله رميتها صعب. ما رجع. الكم يا حسرة. دليلة كوريا. انا معكم يا عيال، انا معكم. كوريا جبان يا عيال. والله شكرا. تعال تعال. القم، اقول القم يا حسن معك. القم يا حسن انت وياه. القم. جنوب كوريا خلها على حجازك الايمن وروح. طلع حجازك الايسر مو بالايمن. لا انا كنت اناظر كذا مقلوب. هو راح كذا. طيب يا اخوان، التعادل عادل، وبكذا تعادلنا نقطة نقطة. ترى عشان مقطعك. يعطيك العافية بس. ترى لنا ساعتين هنا يحاول يلعب عشان يفوز. يعطيكم العافية يا شباب، شكرا جزيلا لكم، ان شاء الله انكم استمتعتم بالحلقة، واذا تبغون حلقات اكثر من هذه السلسلة اضغطوا زر ال like والاشتراك، قنوات الشباب موجودة تحت. يعطيكم العافية يا شباب. يعطيكم العافية. العافية، ما الله.